هادو هما الاثمنه ديال غسل السيارات في امريكا، من 5 دولار حتى ل 25 دولار اخوت، ولكن انا كنستعمل ديال 5 دولار وكتخرج الطوموبيله جديده. وهانتوما جيو تشوفوا معايا. هذه هي ال machine الخوت اللي كتخلص فيها، كتعزل ال package اللي بغيتي. المهم حنا غنعزلو ديال 5 دولار كما كتشوفوا صافي، وكتسوايبي الكارطه ديالك وكيتحل هاد ال gate اللي كتشوفوا قدامكم، وكتمشي تشد نوبه مع الناس. هاد صحاب غسل السيارات الخوت في امريكا كيتخلصوا ما بين 18 حتى 20 دولار في الساعه، وخدمه نقية الصراحة والسهله، يعني ما فيها لا تماره لا والو، خصوصا الناس اللي يلاه جاو لامريكا يقدروا يبداو بها، يعني ما كتحتاج لا l'anglais لا والو. ما تنساوش الخوت تكتبوا لنا في كومونتيرات بشحال كتغسلوا الطوموبيلات ديالكم الخوت في المغرب. هانتوما شفتوا انا في امريكا وكنغسل الطوموبيله غير ب 50 درهم، واللي كيعرف شي واحد الخوت خطر في غسل السيارات يطاقيه لنا في كومونتيرات ويبارطاجي مع هذا الفيديو هذا. المهم الخوت كيضربوا لك دابا الطوموبيله بالبرد باش تنشف من الماء نهائيا، وغادي نخرجوها باش نمشيو نديروا لها ال vacuum ونقيوها من الوسخ من الداخل، وهذا الشيء داخل مع غسل السياره، يعني فابور الخوت، ما كنزيدو نخلصوا حتى شي ريال. شوفوا الخوت شحال ديال ال vacuum هانتوما موجودين داخلين مع الغسله ديال الطوموبيله ب 5 دولار. شوفوا شحال الخوت ب 5 دولار، شوفوا كي ولا الطوموبيله جديدة. هانتوما ما غسلت الجوانط حيت déjà كانوا مغسولين نقيين، درت شوية ال vacuum لداخل ديال الطوموبيله. هانتوما احسن ما تبقى الصراحة تغسل فيها الراس، الصراحة كتمرض بعد المرات، بعد المرات كيكون الراس قالك، بعد المرات كيكون البرد ترشق شكاية تبدا تغسل فيها الراس.